عرس بدون معازيم، نهائي مرتقب بين قطبي كرة القدم اللبنانية النجمي والأنصار نهار الأحد على ملعب جوني فؤاد شهاب الساعة 8:30 مساء. لهيك توجهنا على مكتب نادي الأنصار وأخذنا تصريح من مدير النادي والمسؤول الإعلامي للنادي عباس حسن، وهيك كان رأيه. أما رأي الشارع كان مختلف وكان متضارب بالآراء. أكيد نحن يعني أول شيء بنقول لجمهورنا، يعني بدنا نعتذر من جمهورنا لأنه هيدي مثل كأنه واحد عامل عرس ما يحضروا المعازيم، عفوا عرسين بس، يعني عاملين عرس. هيدي كانت مناسبة ل يكون فعلا عرس كروي، لأنه حق الجمهورين يجوا يحضروا المباراة. ولكن لما القوى الأمنية تقول إنه أنا ما قادرة أحمي الملعب، الاتحاد ما حيقدر يعمل شيء، والأندية ما عندها قدرة إنها تحمي الملعب. تواجهتوا 4 مرات بالدوري والكاس، والأنصار جاب العلامة الكاملة 4 من 4. هل رح ترجعوا تهدوا يعني تخمسوها، أو هل النجمة عنده كلام ثاني؟ بتعرفي إنه مباراة نجمة أنصار ما في واحد يتوقع نتيجتها، ولكن ليس صدفة إنه الأنصار يفوز على النجمة 4 مرات. الأنصار يتحضر للمباراة بشكل طبيعي كما تحضر لكل المباريات اللي سبقتها. عرس كروي نتمنى أنه يكون بين الفريقين الأخضر والنبيذي. قبل كل شيء نحن بنحترم قرارات الاتحاد. قرار كله منه مزبوط. لا يا خيي، لا، على الاتحاد معه حق. يربح بالماتش؟ أنصار. أنا بأيد النجمة، إيه، لأنه ابني نجماوي. قد إيه بتتوقعي يعني يربح؟ إن شاء الله بنربح وبنحمل الكاس. مين بتشجعي؟ أنصار. مين بتتوقعي يربح النهائي؟ أكيد إن شاء الله الأنصار، أكيد. مين بتشجع أنت؟ النجمة. إن شاء الله بيربحوا مع التكتيكات تاعت المدرب إن شاء الله. منع الجمهور بالنسبة إلي غلط، لأنه نحن بننطر هذا الديربي من سنة لسنة. كنجماوي بتمنى يربحوا النجم. إن شاء الله الأنصار. غلط. النجم إن شاء الله. لازم مين بتتوقع؟ أنصار. لا، بهيك ماتش مستحيل، لا، بلا جمهور حرام. هو لسته مع جمهوره. مين بتتوقع يربح بالنهائي؟ أكيد الأنصار. قد إيه؟ 3-1. هلا هي صعبة، من طريق جديدة نجماوية للموت بإذن الله. أنصار. أنصار، أنصار، أنصار. 2-0. أول شيء الاتحاد أخذ قرار غلط، يعني بحق الأنصار وبحق النجمة. ليكي أنا football بلا جمهور ما له عازة. ممنوع، وهذا ممنوع وبلا جمهور، ماتش بلا جمهور ما حلو. وأنا نجماوي وصحتين للي بيربح. مين بتتوقع يربح، النجمة ولا الأنصار؟ أكيد الأنصار. بتتوقع يربح بالنهائي؟ النجمة. نجمة، نجمة. قد ايه؟ 2-1. قد ايه النجمة؟ مثل ما 2-1. من هنا من ملعب بيروت البلدي، الشاهد الأبرز على الملاحم الأنصارية النجموية. لمين رح تكون الطلقة الأخيرة والحاسمة؟ هل رح يكمل الأنصار بسلسلة انتصاراته ويحسم العلامة الكاملة، أو النجمة هي اللي رح تضحك بالأخير وتتوج البطل لهيدا الموسم؟ هديل الحسين، موقع بيروت نيوز.